يامو. انا هون بالمطبخ. حطي لي اكل يامو. شو بك فايت مثل القدر مستعجل؟ جوعان يامو، جوعان، رح موت من جوعي. روح كل ببيتك. روح على بيتي؟ ليش في حدا هونيك؟ في طبخة اكلها؟ ايه روح شوف شو عملت لك ببيتك. شو عاملة يامو؟ طابخت لك طبخة رح تحبها كتير، روح شوفها، وإذا ما عجبتك ارجع لعندي. بس والله يامو أنا كنت حابب آكل معك. هنيك بتتهنى أكتر يامو. ايه شو حتهنى لحالي. شو هاد؟ اهلا وسهلين ابن عمي، شرفت وانست ابن عمي، الغدا جاهز ابن عمي، تفضل تفضل. الله يخلي لي اياكي يا امي على هالطبخه اللي طبختي لي اياها. انا بدي طعميك بايدي هدول. وانا كمان ابن عمي، تفضل.